ما كاش السماح على الهم، الدروس طاحولي من الهم والتخمام، صحتي اللي ضيعتها. كنت متهلي في روحي، نظن بزاف، وليت غير رقاد، خدمة حبستها، 5 سنين وانا في الفراش نتقلب، تاني عقلي مبحر قاع. ان شاء الله تدخلوا الجنة ان شاء الله، والله ما تشوفوها، قسما بالله غنحرم عليكم الرقاد، والله غير الجنة نحرمها لكم بإذن الله، جهنم خالدين، تشواو النار كحلة. يا ربي يجيب لهم موت حتى في الدنيا، ان شاء الله ما تشبعوهاش، ربي يجيب لكم موت تاع كلاب.